اهلا اخواتي، عاملين ايه؟ جاي لكم النهارده بتحدي جديد ومختلف لينا على القناه. التحدي هيكون سهل لحد ما تاخد كيس ميه في وشك. انا وصاحبي قررنا نحل خلافاتنا باكياس الميه. لو ما فكرتش تهرب يبقى تستنى اما هدومك تنشف. تحدي النهارده مين فينا اللي هيغرق التاني، واللي هيفوز ومش هيعدي حدوده يبقى فاز معانا بالفلوس. تعالوا معايا اوريكم. ورجعنا لكم تاني. طلعنا في المكان اللي هنصور فيه، الجو حر شويه عشان كده مش واخد بالي يعني. فدلوقتي مين اللي هيبقى معايا بقى في التحدي؟ والتحدي هيكون جامد وهسيبكم تشوفوا التحدي. بس اول حاجه هتشوفوها احمد رضا. اهلا اخواتي. تعالى يا ابو رضا. دلوقتي هنبدا التحدي ويلا بينا على التحدي. وكده يا اخواتي تعالوا معايا اما اوريكم. احنا خلصنا ايه، الجو حر جامد كده. عملنا الارضيه اللي هيقف فيها المنافس الاول. دي كاس الميه ايه، ودي اللي قصدها المنافس التاني. طبعا كده شكل الحلبة هتبقى دمار يعني. ويلا بينا كده. الكياس معانا جاهزة اياتي، والخصم معايا هناك اهو هوريه لكم. بمس عليك يا اخواتي ويلا بينا قطعوا النار. هنشوف مين اللي هيقطع مين. يلا مين اللي يحدف الاول؟ يلا بينا يا اخواتي. دلوقتي انا اللي هحدف الاول، انا اللي هحدف الاول. يلا بينا. اول كيس انا هحدفه نشوف هيجي فيه ولا لا. دلوقتي يا اخواتي انا اللي هحدف الكيس اهو. بس معلش في التصوير يعني، لان احنا معناش حد بيصور، احنا بنصور نفسنا والله. فمعلش يعني، واستنوا الفترة الجاية تكون قوي ان شاء الله. ويلا بينا. زحمة رضا ما جاش فيه يا نهار ابيض. والله يا جماعه وانا اللي عليه الضوء هيموت. تعالى بس يوم ما تنشن لازم تصيب. وكده يا اخواتي بعد الكيس ما وقع بره، مش عارفين بقى هو نزل على مين، ربنا يستر. يلا مش مشكله. دلوقتي هنغير التحدي خالص وهقول لكم هعمل على ايه. دلوقتي هيبقى فيه مرتبه هوريها لكم دلوقتي. كل واحد هيبقى كيس هيجي في وشه، واللي هينطق بكلمه والكيس بيتحدف يبقى خسر وطلع بره، ما ينطقش بكلمه. ويلا بينا نشوف التحدي. كده يا اخواتي احمد اهو قاعد دلوقتي والكيس معايا، احدفه في وشه، لو نطق بكلمه يبقى خسر وطلع بره. يلا خليكم معانا. هتنطق هتتكلم. جايبين الكيس نزل زعلان. دلوقتي يا رجاله هو ما نطقش بكلمه، هتشوف بقى هو هيعمل فيا ايه. يا رب استرها معايا انا يا رب. هو العيال قلت لك يا اخواتي. يلا شوف. ادي ثلاثه ادي ثلاثه. عدني نزل دماغك. نزل. ما جاش عليه. زي ما زاني وبهدلنا الرجاله وعمل فيا كده. تعالوا بقى اوريكم انا هعمل فيا دلوقتي. نام يا بصوا هكسروه، لو نطق خسر. لا فوت دي فوت. هعيدوا تاني كده يا اخواتي. بعد هو ما قال الكيس جه فيه وربنا الكيس ما جه فيه، وانتوا احكموا في الكومنتات وقولوا هو جه فيه ولا لا. اهو والله ما جه فيه. بس يلا انا هروح انا بقى رايح لقضايا. بس يلا مع السلامه بقى. المرة الثانية ليه يا اخوات احاديث. المرة الثانية اللي هينطق بالراحة بس بالراحة. اخواتي فكده اللي بيحصل ده ايه؟ حرام. الازياء السودا دي وزي الكلب اهو، زي الكلب. اوريهولكم دلوقتي. المرة اللي فاتت ما جاتش، بس يلا هوريكم بقى ده. يلا جاهزين؟ والله انت بتخليني دلوقتي لو معايا خنجرين اجيبهم كده وارشع، واحده في قلبي وواحده في طيزي. ما نطقش. نفسي انتك بقى يعني اخواتي. بعد هو ما نطقش في الفيديو ولا اتكلم ولا اي حاجه ولا نطق،
دلوقتي معانا اخر كيس وهو يلا يا اللي جدعان هيحدد. هو اللي عليه يرقد. لو انا اتكلمت هو فاز بال20 جنيه، لو انا ما اتكلمتش يبقى التحدي خلاص. يلا ارقد لي زي الكلب، زي الكلب ارقد. رقد يا جدعان اللي هيحصل. الله والله رديت عاملنا جامد. يا لهوي. ينفع البهدله دي؟ شوف والله احنا نقلعه خالص بقى. طبعا يا اخواتي كده بقى خلصنا الفيديو. انا وشي مؤشر برضه لان انا كنت في المصيف. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله تستنوا الجاي كله هيكون احسن باذن الله، وكلها تحديات هتبقى حلوه. مع السلامه.